الآن من مركز معروف سعد في صيدا، حيث اجتمع بعض الشابات والشبان مطالبين بأن يقص صديقهم وليد شعره. الشعب يريد قص شعر وليد. الشعب يريد قص شعر وليد. لماذا لا تريد أن تقص شعرك يا وليد؟ ما بحب قصه. بدنا وليد يقص شعره عشان نشوف وشه، ما عم نشوف وشه. إذا ما قص شعره بدنا نسكر شوارع صيدا. بدنا نسكر شوارع صيدا كله. إذا وليد ما قص شعره رحنا بدنا نقص له إياه. بدنا نكسر السيارات. نكسر صيدا كلها. نكسر السيارات. نقص شعره. بدنا نقص شعره وليد، نقص شعره وليد. قص شعرك يا وليد. خاف من المقص. والمكنة. والمكنة. والشفرة. والشفرة. إذا ما قص وليد شعره بدنا نحرق الدنيا ونكسر السيارات وكل شيء. نحرق الدواليب، بدنا نكسر، بدنا نعمل قص شعرك يا وليد، قص شعرك يا وليد، قص شعرك يا وليد. ما بدي أقصه. قص شعرك يا وليد، قص شعرك يا وليد. خلينا نجرب طريقة ثانية. طب بدنا نشجع وليد، بدنا نعمل له رقص تراب. سنشاهد الآن الرقص المشجع. إذن سيقص شعره وليد أم لا يقص؟